السلام عليكم اخوت. نكملو كوريكسيون. بقينا هنايا، يلا كملنا لابارتي 5. دابا ندوزو لابارتي 6. دونك في لابارتي 6 عندنا لابارتي ا ديال l'étude de la chaîne d'acquisition des forces de serrage et de forage. D'abord ندوزو la tâche 3, étude de la fonction principale 3. Donc شفنا ال FP1 شفنا ال FP2. دابا غنشوفو الفلتراج ال FP3. donc قالوا لينا afin d'atténuer les perturbations électromagnétiques dues au secteur, le signal V3 est appliqué à un filtre dont la courbe de gain est donnée ci-dessous. donc كما قلت لكم كاينين des perturbations ولا des parasites، شي وحدين كنحيدوهم يعني بهذاك l'adaptation d'impédance، وشي وحدين ضروري ما خاصنا نديرو لهم هاد لو فلتر هذا. دونك عطاونا لا كورب ديال الفلتر بحال هكذا. شنو هو السؤال؟ دونك لا كورب هي هادي. السؤال قالك relever sur la courbe le gain maximal Gmax et la fréquence de coupure F0 à moins 3 décibels. دونك يعني غير من هذا الجراف هذا قالك عطيني Gmax وعطيني لا فريكونس F0 اللي كوريسبون موان 3 ديسيبل. دونك نشوفو جي ماكس شنو هو بعدا. دونك خصنا نديرو واحد الخط اللي يكون يعني كيلامس لا كورب من الفوق من هنايا. دونك هاد الخط هذا غادي يجي غادي يمشي ل20. دونك لو جي ماكس هو 20 ديسيبل. و اف 0 كيفاش كنديرو نديتيرمينيوها؟ كاين جوج ديال الطرق. كاين الطريقه الاولى هي اننا كنديرو عاوتاني المماس لهاد لا كورب هادي من التحت، كنديرو المماس وكيكون ديجا عندنا المماس ديال لا كورب فهاد الجهه هادي. دونك لانترسيكسيون ديالهم كنهبطوها لتحت. منين كنهبطو ديك لانترسيكسيون هكا فين غادي تجي؟ غادي تجي في 6. يعني الاف 0 اللي كنقلبو عليه هو 6 هرتز ماشي 20 ديسيبل. دونك سمحوا لي انا غلطت، راه ماشي دونك 6 هرتز عندنا هنايا 6 هرتز. دونك احنا ديترمينا الفريكونس بالطريقه الاولى. دابا بقى لنا الطريقه الثانيه هي اننا نجيبو يعني من 20 ونهبطو 3 ديسيبل. هاد موان 3 ديسيبل اللي كيقولك اف 0. دونك الا جبنا هنايا 19 18 17 وبقينا غاديين بحال هكا مع ديك 17، بقينا غاديين حتى فين تقاطعت لا كورب. فين غادي تقاطع معاها في ديك 6 هرتز اللي هي اف 0. دونك ها هما جوج ديال الطرق، يا اما نصيبوها بالطريقه الاولى يا اما نصيبوها بالطريقه الثانيه. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. دونك هي هادي لا دوزيام ميثود اللي كنت كنهضر عليها، هي ان ناخدو من 20 ونقصو 3 ديسيبل ونشوفو الانترسيكسيون مع لا كورب. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك دو كيل تيب دو فلتر ساجيتيل؟ واش باس با ولا باس هو ولا باس بوند؟ كيفاش باس با؟ يعني انه كاع لي سينيو لي الفريكونس ديالهم طايح كيخليهم يدوز. كيفاش باسو؟ يعني لي سينيو لي الفريكونس ديالهم عالي هما اللي كيدوزو، اللي الفريكونس ديالهم طايح كيكونوا اتونيي ما كيطيحوش ما كيدوزوش. وباس بوند هي ما بينو بين، يعني ان اللي طايحين كيحيدهم واللي عاليين بزاف كيحيدهم كيخلي غير اللي في الميليو. دونك دابا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا هادوك اللي عاليين هما اللي كيطيحهم. يعني بحال الا عندك واحد دي سينيو هكا وهنايا كيزيدوا دوك لي سينيو، ولكن بويسكو كندير هاد الفلتر هذا بحال كنطير هادوك اللي كاينين هنا لهاد الجي. دونك هادوك لي سينيو اللي عندهم الفريكونس ديالهم كبير كنطيحهم. دونك كندوز غير لي سينيو اللي عندهم الفريكونس طايحه. دونك هذا سي ان فلتر باس با. دونك قلنا سول لي بيتيت فريكونس كي باس، غير لي فريكونس صغار هما اللي كيدوزو. دونك سي ان فلتر باس با. La question اللي من بعد قالك calculer l'amplification à V4 على V3 pour F كيساوي 0 sachant que G 20 ديسيبل pour F0. دونك ها هو قالك بان في الفريكونس كتساوي 0 عندنا G كتساوي 20 ديسيبل. دونك وقالك جبد ليا الA اللي هو l'amplification هي V4 على V3. دونك يعني كيفاش كتكتب
اي فلتر باس با نورمالمون كيكون دو بروميي اوردر كيكون عنده هكا كيتكتب واحد دي سور 1 بلس جي اوميغا على اوميغا زيرو. الا درنا اف كتساوي زيرو وحنا عندنا بان اوميغا هي دو بي اف، دونك اوميغا غادي تمشي لي من هنايا وغادي يبقى ليا غير دي. وعندنا حاجه واحده اخرى 20 لوغ ديال تي هو لو غان لوغسكو الفريكونس كتساوي زيرو. دونك 20 لوغ ديال في 4 على في 3 كتساوي لنا لو غان في الفريكونس كيساوي زيرو. شحال هي 20 ديسيبل. دونك حنا عوضنا هاد جي لوغسكو اف كيساوي زيرو هي 20 ديسيبل، غتمشي 20 مع 20 نورمالمون، غادي يبقى لنا بان في 4 اللوغ ديال في 4 على في 3 كيساوي واحد. ولكن هاد اللوغ هذا راه ماشي لو لوغ العادي، هذا سي لو لوغ ديسيمال، يعني ان الا كان اللوغ ديال شي عدد كيساوي واحد دونك هذاك العدد هذاك راه هو 10 ماشي اكسبونونسيال. دابا الالن اللي كتخدموا به نتوما راه الن اكسبونسيال كتساوي واحد، ولكن هاد اللوغ هذا اللي كيخدموا به في الالكترونيك هو لو لوغ ديال 10 كيساوي واحد. دونك دابا لو لوغ ديال شي حاجه كتساوي واحد معناها ديك الحاجه كتساوي 10. دونك في 4 سور في 3 اللي طالبيننا اللي هي ا كتساوي 10. دونك لومبليفيكاسيون يعني بحال كيتزاد الجهد ب 10 د المرات. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك اون ديدوير لا فالور دو في 4 لوrsque في 3 كتساوي 0.5 فولت. دونك دابخي لا كيسيون بريسيدونت يلاه بيناها بان في 4 على في 3 كيساوي 10. دونك في 4 غادي تكون كتساوي 10 فوا في 3، قلنا بحال كيطلع داكشي في 10. دونك في 4 هي 10 فوا 0.5 في 4 تعطينا 5 فولت. هادي اون ديدوير دونك ساهله غير من لا كيسيون اللي قبل. ناخدو اون بيتيت بوز ونكملو. بقينا هنايا نكملو لا كوريكسيون. بقاولنا جوج ديال الاسئله نشوف. دابا دزنا لاطاش 4 étude de la fonction principale 4 fp4. دونك درنا الكونفرسيون، درنا لامبليفيكاسيون، درنا فلتراج. دابا غادي نديرو كونفرسيون انالوجيك نيميريك. Donc on utilise un convertisseur analogique numérique, le CAN, pour convertir la tension V4, image de la force F, en un signal numérique. On donne l'expression du nombre n, résultat de la conversion en fonction de V4 et du quantum Q. n هو V4 على الكوانتوم. احنا غادي نشوفوا هادشي هذا شنو معناه كذا، شنو معناه كل حاجه. وعطاونا قال لك sachant que n هي 200 pour V4 كتساوي 1 فولت et que n max هي 1023. calculer la valeur pleine échelle PE définie par PE هو ال Q مضروب في n max plus 1. donc n max شنو خصنا دابا نحسبو PE ياك. n max عندنا زائد واحد، بقى خصنا ال Q باش نحسبوها بهاد العلاقة. قال لك بأن ال n و ال V4 مرتبطين مع بعضياتهم بهاد العلاقة، بهاد الكوانتوم هو اللي كيربطهم. دونك عطاونا واحد n وواحد V4، يعني ال n بالنسبة ل V4 كتساوي واحد هي 200. دونك من هنا نقدرو نجبدو ديك Q. إلا جبدنا Q من هنايا غادي نعوضوها هنايا وديك الساعات نحسبو ال PE اللي طالبين منا. دونك كما قلنا الكوانتوم ها هي لا ديفينيسيون ديالو. دونك الكوانتوم هو V4 على n، وغادي نعوضو بهاد حيتاش كيقول لك بالنسبه ل 200 ان كتساوي 200 عندنا V4 كيساوي 1 فولت، يعني ان هادي راه مع هادي. دونك ال PE ديريكتومون نقدروا نعوضوها هي V4 على n اللي هو ال Q مضروب في n max بلس 1. غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك ديريكت. دونك عندنا 1 فولت على 200 غادي تعطينا بان ال PE كيساوي 5.12 فولت. فوالا دونك العبار كامل اللي يقدر يعبرو هاد لو كابتور هذا يقدر يطلع من الزيرو نورمالمون حتى ل 5.12 فولت. دونك فوالا هكذا غادي نكونو حسبنا بي او.
ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قال calculer la résolution numérique nombre de bits n du CAN. دونك هاد لو نومبر دو بيت خاص نورمالمون غير نخدمو شويه ديال اللوجيك شويه ديال شنو شفنا نورمالمون في البيك. دونك قلنا بان الان ماكس يعني شحال لو ماكسيموم اللي يقدر يوصل غيوصل ل 1023 وهذا لو نومبر ان ماكس 1023 يعني باش نحصلو على 1023 منين غادي نجيبوها راه هاد 1023 راه داخل فيها حتى الزيرو يعني الحساب كيبدا من الزيرو كنديرو 0 1 2 3 حتى ل 1023 هذاك الشيء علاش كنقولو ان ماكس بلس 1 يعني راه نورمالمون الا ما بغيتيش تحسب الواحد خاصك تدي على 1024 دونك ديك 1024 كيفاش نديرو نجيبوها غادي نجيبوها بواحد العدد اللي يعني البويسونس ديال 2 يعني خاصنا 10 ديال لي بيت حيتاش جوج على بويسونس 10 كتعطينا 1024 اللي هي 1023 ونزيدو نحسبو معاها الزيرو يعني 1023 بلس 1 دونك شحال لا ريزولوسيون نوميريك لا لو نومبر دو بيت ان اللي باغيين هو 10 حيتاش جوج على بويسونس 10 كتعطينا لو ماكسيموم لو نومبر ان ماكس اللي هو 1023 زائد 1 اللي هو 1024 دونك لا ريزولوسيون دو كان هي ان كتساوي 10 دونك نشوف واش مازال عندنا الفيديو قصير دونك نكملو باش نساليو التصحيح دونك غادي ندوزو لهاد لابارتي هادي هي دونك نشوفو هاد لا كيسيون بقاو جوج ديال لي كيسيون ساهلين دونك عطاونا هنايا في لابارتي بي اخر بارتي هي كاينه في ليكزامان دونك عطاونا لو غراف 7 هذا الغراف 7 نيفو 1 يعني ان فيه غير الهضره اوردر دو سوداج سيغي لي طول سيغاج افيكتوي سودي يعني غير بالهضره وعطاونا كل حاجه كل هضره شنو هو الفاريابل ديالها كي 1 هي السيغاج اي فورجاج كي 2 هي غولاشمون السوداج هي كي 3 وجاو قال لك كومبليتي لو غراف 7 دو بوين دو فيو ا بي اي دونك هنا يعطينا الهضره وهنا يعطينا لي فاريابل دو بوين دو فيو ا بي اي دونك شنو غادي ندير هذاك الشيء اللي مكتوب هنايا غادي نعوضو بحال هكا عندي هنايا اوردر دو سوداج هي هذه اوردر دو سوداج هي اي 1 ها هي عاطيها لي ديجا 2 سيغي لي طول دونك سيغاج نورمالمون سيغاج اي فورجاج دونك هنايا هي كي 1 سيغي هي كي 1 بويسكو كي 1 هي السيغاج اي فورجاج دونك هنا غندير كي 1 شنو عندي من بعد عندي السيغاج افكتيي شنو هي السيغاج افكتيي هي اي 2 هي عاطيها لي وشنو كاين سودي فين هي سودي هي السوداج هي لوبيراسيون دو سوداج دونك لوبيراسيون دو سوداج شنو هو الفاريابل ديالها هو كي 3 دونك غادي ندير هنايا كي 3 وشنو عندي هنايا لتحت عندي ديوغي تي 1 ايكولي فين هي لا ديوغي تي 1 ايكولي دونك عندنا هنايا تي 1 يعني طومبوريزاسيون تي 1 طومبوريزاسيون تي 1 مني غادي تسالى تي 1 غادي يجي عندي هنايا تي 1 وعاطيني بعدا واحد طومبوريزاتور واحد الرابيل كيقول لك اشاك طومبوريزاتور سون اسوسيي دو بوبين كاين تي تي اكس و ار تي اكس بحال دابا حنا في هذه الحاله راه عندنا تي تي 1 وخاص يكون ار تي 1 ان كونتاكت تي اكس دونك لو كونتاكت تي اكس سورتي de fin de temporisation يعني T1 هو اللي كينديك لنا بان لا ديوري T1 est écoulée ها هو عطالي في الرابيل عطالي في الدوكيمون ريسورس دونك ديما خاصني نبدا نرجع ونشوف شنو كاين في الدوكيمون ريسورس حيت دابا هذا الرابيل كاين اللي يقدر يكون كاع ما طلعش عليه نهائيا وبقى كيقلب على فين هي ديك ديوري T1 ما كايناش عنده هنايا في الطابلو بقى كيقلب صافي وسمح فيها خاصني نرجع نشوف الدوكيمون ريسورس مزيان راه غادي نلقى شي حاجه متعلقه بها دونك شنو قلنا هنايا غادي نديرو تي 1 حيتاش تي 1 هو سورتي دو فان دو طومبوريزاسيون هو اللي كيقول لي بان لا ديوري تي 1 ايتي كولي كاين فورجي بويسكو دابا هنا السيغاج والفورجاج كي بهم جوج كي يرمزوا ليهم كي 1 دونك فورجي معناتها ان كي 1 وكاين طومبوريزاسيون تي 2 كيما درنا هنايا تي 1 غادي نديرو تي 2 بلا لوجيك سينو ها هي كيقولها لك اونطري دو ديكلونشمون دو لا طومبوريزاسيون نيميرو اكس
في الاول كانت عندنا نيميرو واحد، دابا عندنا التمبوريزاسيون نيميرو دو. لا ديوري تي دو ايكولي، دونك هنايا خصني ندير تي دو على حساب هذا الرابيل هذا، وبنفس اللوجيك اللي عندي الفوق. نقدر كاع بلا ما نشوف هذا الرابيل هذا، غير نشوف هنايا عندي واحد طومبوريزاسيون تي دو، وهنايا باش سالت الطومبوريزاسيون بالتي دو غادي نجيو ندير هنايا تي ان. سينو نكملو. عندنا قالك رولاشي لي طول، فين هي رولاشمون؟ هي الكيو دو. دونك غادي نحط هنا الكيو دو، وغيبقى لي في التالي طول غولاشي، هي غولاشمون افيكتوي، يعني ان دار لو غولاشمون. شنو هي اللي كتقول لي بان لو رولاشمون دار؟ هي اي 3. دونك غادي ندير هنايا اي 3. هكذا غادي نكون عمرت لو غراف سيت دو بوين دو فيو ا بي. دونك هذا ليكزيرسيس راه كيتعاود بزاف في الوطنيات. الا ما حطولكمش نورمالمون البيك راه تيتحط هذا. دونك وساهل، يعني ماشي شي حاجه، راه غير ما كندير والو، كنعمر من هنا لهنا والسلام. دابا اخر كيسيون في l'examen قالك compléter le programme en langage ladder traduisant le graph set de point de vue API. دونك يلا شفنا بان لو graph set de point de vue API عمرنا هادي. دونك لقيناه هو هذا لو graph set، وعطينا لو لادير داير بحال هكا. دونك منين يعطوني بحال هكا خاص راه عطيني اس ام وعطيني ار ام، يعني 7 ام 2 الريسيت ام 2، يعني اكتيفي ليتاب 2 ديزاكتيفي ليتاب 2. دونك خاصني نحط ليكواسيون ديال لاكتيفاسيون ديال 2 و ليكواسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال 2. شنو هي ليكواسيون داكتيفاسيون ديال ليتاب 2؟ هي اس ام 2، ها هو عطاها ليا سميتها اس ام 2. هي ام 1، يعني خاص ليتاب 1 تكون فغي ويكون حتى الاي 1 فغي. دونك ام 1 اي 1. شنو معنى اي في لا لوجيك ديال الاخر؟ هي بوين. دونك ام 1 اي 1. وشنو معناتها في اللادير؟ هي انهم كيكونوا مركبين اون سيري. هو عطيني ام 1 هنايا، شنو خصني نزيد معاه؟ خصني نزيد معاه اي 1 اون سيري. دونك وعطيني ليكواسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال ار ام 2، يعني باش ديزاكتيفا هاد 2 خاص هاد 3 تولي فغي. الا ولات هاد 3 فغي هاد 2 كديزاكتيفا ليا. دونك ليكواسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال ليتاب 2 هي ام 3. ها هي ديجا عطيها لي، ديجا رسمها لي، ولكن خصني نفهم علاش. دونك قلنا غادي نديرو اي 1. فوالا، دونك ام 1 اون سيري مع اي 1. نفس الشيء غادي نديرو مع هاد ليكواسيون، يعني ليكواسيون داكتيفاسيون ديال 5. شنو هي ام 4 اي تي 2. دونك اس ام 5 هي ام 4 اي تي 2. كيفاش ندير لهم؟ خصني يكونوا عندي الام 4 اون سيري مع تي 2، وليكواسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال 5 هي الام 1 تو سامبلومون. دونك هي الام 1. غادي نجيو نرسم هادشي اللي قلت، بالنسبه خص تكون عندي ام 4 اي تي 2 باش تاكتيفا ليا 5، وباش ديزاكتيفا 5 خص الام 1 تولي فغي، يعني ليطاب اللي موراها تولي فغي. دونك هنا غندير الام 1. من بعد غادي ندوز للطابلو الاخر، هذا فيه غير لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون. هنا عندي جوج ديال عندي هنايا لي بوبين، 3 ديال لي بوبين. عاطيني تي 2 كامله، يعني بحال كيعطيني واحد ليكزامبل كيقول لي تبع عليه. دونك تي 2 فوقاش كتاكتيفا غير في ليطاب 4. دونك تي 2 دايرين لها الام 4. الا كانت الام 4 غادي تكون تي 2، ما كانش الام 4 خدامه تي 2 ما خداماش. غادي نجي نشوفو دابا الكيو 1. الكيو 1 فوقاش كيكون خدام؟ الكيو 1 كيكون خدام في الجوج، يعني الام 2، وكيكون خدام في الكات. يعني خاص تكون يا اما الام 4 يا اما الام 2. شنو معنى يا اما؟ يعني بحال كنقول او، يعني ام 2 او ام 4، و في الاخر هي بلس. ولكن بلس بالنسبه لهاد لي شيما هي انهم يكونوا اون باراليل، الاي اون سيري والاو يكونوا اون باراليل. دونك خصني ندير ام 2 و ام 4 يكونوا اون باراليل. فوالا هما اون باراليل، باش يا اما ام 2 يكون فغي وياكتيفي ليا كيو 1، ولا الام 2 ما يكونش خدام والام 4 يكون فغي وياكتيفي ليا الكيو 1. نفس اللوجيك غادي نجيو ونقلبوا على الكيو 2. فين كاينه الكيو 2؟ كيو 2 ما كايناش هنا، ما كايناش هنا، كاينه في 5. دونك الحاله الوحيده اللي تاكتيفا فيها الكيو 2 هي الا كانت ليطاب 5 خدامه. دونك غادي تكون غير ام 5 بوحدها.
دونك ام 5 هي اللي كتاكتيفي ليا كيو 2. كانت ام 5 خدامه تخدم كيو 2، ما كانش ام 5 خدامه ما تخدمش كيو 2. فوالا دونك هكذا غادي نكون جاوبت على هذا السؤال هذا. اي ميرسي بوغ فوتر اتونسيون. الا كان شي سؤال ولا شي حاجه خليوه في لي كومونتير مع النيميرو ديال الديابو. بون كوراج.